اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهارده معانا اخبار مهمه جدا عن سبب عوده جوازات السفر من السفاره بدون تاشير للزيارات العائليه، وكمان هنوضح تعمل ايه اذا كنت مقدم 3 جوازات علشان تاشرهم من السفاره وتم تاشير جوازين سفر والتالت رجع بدون تاشير، هتعمل ايه وتحلها ازاي. واذا كان عندك مشكله في استيفاء مستند طلب انجاز او مستند تاشيره الزياره، هقول لك هتعملها ازاي علشان تعرف تأشر وتحصل على تأشيرة الزيارة العائلية. وكمان هنوضح مشكلة عدم ارسال رسالة بدخول الجوازات للسفارة او ارسال رسالة باصدار التأشيرة وارسال رسالة بان الجوازات تم تسليمها لشركة الشحن والسبب في التأخير. كل ده هنوضحه بالتفصيل، فركز معايا في كل كلمة هنقولها النهاردة لان الوضع بصراحة مش مستحمل. وزي كل مرة ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد اول باول. ركز معايا، حاليا هناك 3 مشكلات بيحصلوا وبيخلوا السفارة ترجع الجوازات بدون تأشير واصدار التأشيرة. علشان كده عايزك تركز علشان ما يحصلش معاك حاجة زي كده وتبقى عامل حسابك من الاول. اول مشكلة بص معايا على الشاشة اهو، بيقول لك بيتم رجوع الجوازات علشان السبب ده، وهو ايه؟ بيطلبوا التقديم بمستند تأشيرة صفرة واحدة وطلب انجاز يكون صفرة واحدة. طيب تحلها ازاي وتاخد بالك منها ازاي علشان ما يحصلش معاك حاجة زي كده؟ بص حضرتك، في ناس طبعا اول ما تحول طلب الزيارة لمستند تأشيرة وكان متاح ليهم الفترة اللي فاتت ان هو يختار زيارة متعددة وطلب انجاز يختار زيارة متعددة، طبع الحاجات دي وخلاها معاه وقدم بيها في تسهيل وراحت السفارة عشان كده رجعت. لا، المفروض حضرتك قبل ما تروح تسهيل الموعد بتاعك بيوم او يومين او 3 ايام ادخل اطبع مستند التأشيرة واطبع طلب انجاز، بحيث الطلب والمستند بيكون فيهم مكتوب كده غير محدد سواء نوع التأشيرة اذا كانت سفرة واحدة ولا عدة سفرات والمدة اللي هتقعدها في المملكة. خلاص كده، بمجرد ما تعمل كده هتبدأ تجهز ورقك مرة تانية وتروح طالع على تسهيل بدون حجز وبدون ما تدفع رسوم تانية وتسلمهم المستندات دي وهيتم اصدار التأشيرة. نيجي بقى لمشكلة تانية، بص كده على الشاشة، واحد مقدم اهو 3 جوازات تم التأشير على 2 والتالت رجع بدون تأشير، يعمل ايه؟ بص حضرتك، هتطبع التأشيرات اللي طلعت من منصة التأشيرات وتروح رايح بيهم تسهيل مرة تانية ومعاك ورقك وبدون حجز ومن غير ما تدفع اي فلوس تانية. هياخدوا منك الورق وهيراجعوه وهيتم ارساله للسفارة مرة تانية وهيتم اصدار التأشيرة التالتة وزي التأشيرات اللي هي معاك بالظبط بالنسبة لنفس التاريخ ونفس نوع التأشيرة. تمام كده، ودي ما فيهاش اي مشكلة، ودي كانت بتحصل حتى السنوات السابقة. طيب بص بقى على المشكلة التالتة، وهي ايه؟ بتيجي رسالة احيانا ان جواز سفرك تم اعادته من القنصلية بتاريخ كذا لاستكمال بعض المستندات، واحيانا ممكن توصلك الجوازات من غير ما توصلك رسالة. المشكلة دي سببها ايه؟ سببها ان في مشكلة في سيستم اصدار التأشيرات، علشان كده جواز سفرك هيدخل السفارة مرة تانية علشان يتأشر، ودي ما فيهاش اي مشكلة بالنسبة لك لان المشكلة مشكلة عامة عند الكل. تمام كده؟ اهم حاجة الفترة دي ادخل واستعلم على اصدار التأشيرة بتاعتك من خلال منصة التأشيرات، حتى واذا لم يتم ارسال رسالة ليك ان التأشيرة صدرت، انت ادخل باستمرار ومالكش دعوة بالرسالات الفترة دي، لان في ناس النهاردة على فكرة استلمت جوازات سفرها ومتأشرة من غير رسالة والتأشيرة طلعت معهم عادي جدا. فاذا هنا في مشكلة بس في السيستم او في الجزئية الخاصة بارسال الرسائل لاصحاب التأشيرات. علشان كده خلي بالك وتابع باستمرار اصدار التأشيرة على منصة التأشيرات. تمام كده، يبقى وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. لو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.